السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، ان شاء الله تكونوا بالف صحة والهنا، ان شاء الله تكونوا ديما مهنيين وديما لاباس. اليوم جبت لكم واحد الحل روعه يهنيك من كل حاجة ويخفف عليك. واش هو؟ هنايا راكم تشوفوا هنايا هذه la citerne وهاي ديك la pompe تاعها، وهنا شريت هذوما، هذه télécommande جهاز تحكم عن بعد، وهذه multiprise صغيرة عليك. هذا شوفوا دوك هنا هاد la multiprise وين نبلاصيها؟ نبلاصيها هنا عند البومبا، هاي ليك هاي ليك، نبرونشي البريزا تاع نبرونشيها. هاي شوفوا خاوتي، هاي نشعلها on، نطفيها off، هاي نشعل نطفي. هاي هنايا شوفوا كي نشعل la pompe، هاي الماء ينقص. هاي شوف سهلة، عندك غير télécommande جهاز تحكم عن بعد، وعندك هاد multiprise هاي اللي كتشعليها كتشعلك هنايا بوصة حمراء صافي كيتشعلت، طفيها off، هاي اللي هاي طفات. هادوما تصيبوهم عند ال quincaillerie تباعو فيها هنا، تجي فيها هنا les piles راهم يتباعو عند ال quincaillerie. نتمنى نكون استفدتوا من هذا الفيديو، ما تنساوش j'aime و abonner. Bye. نتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو، ما تنساوش j'aime و abonner. مع السلامة.